مشاهدينا الأفاضل، طابت أوقاتكم. نشرة أخبار الفضائية الإريترية لهذه الفترة يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها بأهم وأبرز العناوين. إريتريا والصين تتفقان على تمتين الشراكة الاستراتيجية بينهما. إصابة 33 مواطنا بفيروس كورونا اليوم. تنظيم دورة تدريبية حول الإدارة المدرسية في صنعاء. كوريا الشمالية تطلق صاروخا باليستيا مفترضا باتجاه البحر. وبكين تعلن مواصلة تحديث ترسانتها النووية. إصابات قياسية في أمريكا وأوروبا بكورونا، ومنظمة الصحة تحذر. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. اتفقت إريتريا بموجب تفاهم قيادة البلدين الرئيس السياسي أفورقي والرئيس شي جين بينغ على تمتين الشراكة الاستراتيجية بين البلدين. وكان اللقاء الذي أجراه الرئيس السياسي أفورقي في قاعة هاجر مع وزير الخارجية الصينية سيد وانغ يو، الذي يقوم بزيارة عمل لإريتريا لمدة يومين، قد عكس هذه الروح الإيجابية. وأكد الرئيس الصيني شي جين بينغ في الرسالة التي نقلها وزير الخارجية وانغ يو على الطبيعة الاستراتيجية لعلاقات بلاده مع إريتريا، موضحا رغبته في لقاء الرئيس السياسي أفورقي في أسرع وقت ممكن. من جانبه أوضح الرئيس السياسي أفورقي بأن التطور والقفزة التي شهدتها الصين منذ تأسيس الحزب الشيوعي في 100 سنة الماضية ليست للصين وحدها، بل هو مساهمة كبيرة للعالم أجمع وشعوب كافة الدول. وقال أن تطور الصين له دور كبير في مواجهة النظام العالمي أحادي الجانب والقائم على الهيمنة والتدخل، فضلا عن دوره في إحداث علاقات دولية متوازنة بمشاركة واسعة، مشيدا بكافة أوجه التعاون الذي تقوم به الصين مع أفريقيا. ومن جهته أوضح الرئيس السياسي أفورقي للوزير وانغ يو نظرة وبرامج وأولويات الحكومة الإريترية في العلاقات الثنائية والتطورات الإقليمية والدولية. هذا واتفقت إريتريا والصين للعمل مع البرامج التنموية الثنائية، وخاصة في تنمية القدرات البشرية والبنى التحتية وتطوير مينائي مصوع وعصب. وأشار وزير الخارجية الصيني وانغ يو إلى تطابق وجهات النظر الإريترية الصينية، مؤشدا بدعم إريتريا القوي للمصالح الأساسية الصينية. كما أكد رفض الصين للحظر الأحادي الذي يفرض على إريتريا ودعمها حق إريتريا للدفاع عن نفسها واتخاذها قرارات تنموية مستقلة. وقد حضر اللقاء من جانب إريتريا وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح، ومستشار الرئيس السيد يماني جبرآب، ومسؤول الشؤون الاقتصادية في الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد حاغوس جبرهويت. ومن الجانب الصيني نائب وزير الاقتصاد ومساعد وزير الخارجية والمدير العام لمؤسسة التعاون الدولي ونائب المدير العام للشؤون الإفريقية في وزارة الخارجية الصينية. ووقع وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح ووزير الخارجية الصيني وانغ يو على البيان المشترك في فندق أسمارا بالاس. هذا وقد قدر وزير الخارجية الصيني وانغ يو البلاد بعد ظهر اليوم عقب انتهاء زيارته لإريتريا والتي استغرقت يومين. أعلنت وزارة الصحة بأن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم في مراكز العزل والفحص بالإقليمين الأوسط والجنوبي قد أظهرت إصابة 33 مواطنا بفيروس كورونا، فقد ظهرت 27 إصابة في الإقليم الأوسط، 3 منها في مركز العزل و24 في مراكز الفحص، وهي 4 من قدايف و3 من 4 اسمرة، و2 من كل من مايتشهوت ومايتمناي، وواحدة في كل من عد سوكدو وتصلوت وجزاكنيشة وحمبرتي وججلت وترافولو وفروبيا وقحوطة. ومصابون قادمون من بيت قرقيش وشكتي وعد قيح وقندع ومنصورة، و6 إصابات في الإقليم الجنوبي، 4 في دباروا و2 في مندفرة. في غضون ذلك شفي 22 مريضا بكورونا، 15 من الإقليم الأوسط و7 من الإقليم الجنوبي، كما توفي مريض واحد بكورونا في الإقليم الجنوبي يبلغ من العمر 75 عاما. وبهذا بلغ عدد المصابين بفيروس كورونا في البلاد حتى الآن 8161، شفي منهم 7841 وتوفي 78 مريضا، فيما لا يزال 242 من المرضى يتلقون العلاج بالمستشفيات. وزارة الصحة 5 يناير 2022. نظم مكتب التعليم في مديرية صنعاء في دورة تدريبية لتقوية الكفاءة الإدارية والاستفادة من الموارد المدرسية، شارك فيها مدراء المدارس ومسؤولي وإداري التعليم من 38 مدرسة. وتضمنت الدورة التدريبية أهمية التخطيط طويل الأجل والإدارة الجيدة ودورها في العملية التعليمية والاستخدام الجيد للموارد المالية والممتلكات المدرسية ودور المعلم والمجتمع في تنشئة الطلاب بالأخلاق الحميدة.
وأوضح المشرف على الدورة التدريبية مسؤول التعليم في مديرية الصنعافية الأستاذ برهاني يوهنس بأن التدريب سيكون له دور كبير في ضمان جودة التعليم. وذكر مسؤول مدارس المديرية الأستاذ عمر الدين محمد أهمية الدورة التدريبية في العملية التعليمية، داعيا المعلمين العاملين في إدارة المدارس للعمل على وضع الخطط وإحداث تغيير في العملية التعليمية. كما أكد المشاركون في التدريب بأن الدورة ستطور من معارفهم. هذا وتوجد في مديرية الصنعافية 47 مؤسسة تعليمية تستقبل حوالي 16 ألف طالب. يحقق برنامج الإصحاح البيئي الأهلي الجاري في إقليم جنوب البحر الأحمر تطورا مشهودا في مجال تأمين الصحة المجتمعية من خلال مكافحة الأمراض المعدية. وقدم عضو وحدة الصحة البيئية في مكتب وزارة الصحة بالإقليم السيد أبراهام ملاش وتكي أبرهة في الاجتماع التقييمي الذي نظم في 31 من ديسمبر المنصرم، قدم توضيحا مفصلا قال فيه أنه ورغم بدء برنامج الإصحاح البيئي الأهلي في عام 2009 بالإقليم، إلا أنه لم يستمر على الوجه المطلوب، لكنه شهد تطورا ملموسا مع عقد مؤتمر وطني عام 2018، ودعا إلى بذل جهود حثيثة من أجل تنسيق القدرات لإكمال الجزء الباقي وإعلان اكتمال البرنامج في العام 2022. من جهته قال المدير العام لقسم الخدمات الاجتماعية في إدارة الإقليم السيد حمى السر علي من المفترض إعلان تنفيذ البرنامج كاملا في عام 2021 على مستوى الإقليم، إلا أنه لم ينفذ بسبب انتشار جائحة كوفيد-19 والتعليمات الصادرة لمكافحته، مشددا على أن تنفيذ المهام المتبقية مسؤولية كافة المواطنين المقيمين في الإقليم. بدوره ناشد مسؤول مكتب الصحة في الإقليم السيد محمد أنوار اللجان المنتشرة من الإقليم وحتى المناطق العمل بمسؤولية بهدف إنجاز المهام في أوانها. في غضون ذلك نفذت مناطق فلوح وعدي عرزقي وزعري في مديرية مايا عيني برامج الإصحاح البيئي الأهلي. وأشاد مدير المديرية سيد أحمد عثمان في مناسبة التدشين التي جرت في 29 من ديسمبر عام 2021 بجهود لجنة البرنامج لتنفيذها في أوانها، داعيا لمكافحة الانتكاسات والاستفادة الجيدة من البرنامج. هذا وقد علم بأن 80% من أصل 112 قرية في جنوب البحر الأحمر و50% من أصل 62 قرية في مايمني نفذت برنامج الإصحاح البيئي بشكل كامل. أعلن الاتحاد الوطني للشباب والطلبة فرع إقليم القاشبركة في التقييم الذي أجراه يومي 30 و31 من ديسمبر الماضي أنه سيضع خطط تساعد في تقوية تنظيم الشباب وتمهد الأرضية لمساهمتهم في البرامج الوطنية. وبحث الاجتماع تقارير المديريات لتعزيز التعطيل واستفادة الشباب من الدورات التدريبية. وأوضح مسؤول قسم الشؤون السياسية والتنظيمية في فرع الاتحاد في إقليم القاشبركة السيد ماريكوس غرماتين في الكلمة التي ألقاها خلال الاجتماع أن العمل الذي بدأ لتوسيع تنظيم الشباب إلى مستوى المديريات والضواحي يحقق نتائج مرضية ويمنح الاهتمام الجاد لقيام الشباب بدور طليعي في الأنشطة التي تنفذ بمناطقهم. من جانبه أوضح رئيس الاتحاد الوطني للشباب والطلبة السيد صالح مدين بأن ممثلي الشباب المتواجدين في مختلف المستويات لديهم مسؤولية كبيرة في توعية الشباب وتنظيمهم وتسليحهم. وأوصى الاجتماع بدراسة نتائج الدورات التدريبية المقدمة والاهتمام بتقوية المراكز الشبابية وتقوية دور المجتمع في تأهيل الشباب. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية. ابقوا معنا. مرحبا بكم على الصعيد العالمي. أطلقت كوريا الشمالية صاروخا باليستيا على ما يبدو باتجاه البحر حسب ما أعلنت عنه كوريا الجنوبية واليابان في أول تجربة صاروخية تجريها بيونغ يانغ في العام الجديد. ومنذ تولي كيم جونغ أون السلطة قبل عقد، حقق البرنامج العسكري لكوريا الشمالية تقدما كبيرا رغم العقوبات الدولية المفروضة على بيونغ يانغ. وتأتي التجربة الصاروخية الأولى هذا العام للدولة المزودة بالسلاح النووي في أعقاب عام شهد سلسلة اختبارات شملت أسلحة من نوع جديد رغم الصعوبات الاقتصادية والجائحة. وقال الجيش الكوري الجنوبي أن كوريا الشمالية أطلقت ما يفترض أنه صاروخا باليستيا باتجاه البحر قبالة الساحل الشرقي لشبه مقاطعة جانغرينغ المحاذية للصين. وعبر مجلس الأمن القومي الكوري الجنوبي عقب اجتماع طارئ عن القلق إزاء عملية الإطلاق حسب ما جاء في بيان لمكتب الرئيس. من جهته قال رئيس الوزراء الياباني فوميو كيشيدا أنه على الأرجح تجربة إطلاق صاروخ باليستي، مضيفا أن الحكومة اليابانية بصدد تحليل التفاصيل ومنها عدد الصواريخ التي أطلقت.
أعلنت الصين أنها ستستمر في تحديث ترسانتها النووية، مؤكدة مواصلة انتهاج سياستها المتمثلة في الإبقاء على الحد الأدنى من القدرات النووية الذي يقتضيه أمنها الوطني، مطالبة كلا من الولايات المتحدة وروسيا بخفض مخزونهما من الرؤوس النووية، وذلك قضاء تعهد الدول الخمس الكبرى بمنع انتشار الأسلحة الذرية. ودافعت بكين عن سياستها حيال الأسلحة النووية، وشددت على أنه يتعين على أكبر قوتين نوويتين الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا القيام بالخطوة الأولى فيما يتعلق بنزع الأسلحة. وقال المدير العام لإدارة الحد من التسلح بوزارة الخارجية الصينية فو تسونغ للصحفيين أن الولايات المتحدة والصين ما زالتا تمتلكان 90% من الرؤوس الحربية النووية في العالم، وعليهما خفض ترسانتهما النووية بطريقة ملزمة قانونا ولا رجوع عنها. وتوترت العلاقة بين بكين وواشنطن على خلفية مسائل عدة، من بينها سعي الصين لإعادة توحيد تايوان التي تحكم بشكل مستقل بالقوة إذا لزم الأمر. سجلت الولايات المتحدة الأمريكية وعدة دول بأوروبا أعدادا قياسية من الإصابات بفيروس كورونا، في حين حذرت منظمة الصحة العالمية من ظهور متحورات أكثر خطورة في ظل الانتشار السريع للمتحور أوميكرون على العالم. فقد أحصت الولايات المتحدة الأمريكية 1,077,000 إصابة جديدة بالفيروس و1700 حالة وفاة إضافية وفقا لبيانات جامعة جونز هوبكنز. وتسجل الولايات المتحدة الأمريكية منذ أيام إصابات جديدة بالفيروس بمعدل نصف مليون إصابة يوميا، وذلك في ظل الانتشار السريع للمتحور أوميكرون الذي بات يشكل 95% تقريبا من إجمالي الإصابات. وقال الرئيس الأمريكي جو بايدن أنه سيكون هنالك ارتفاع مستمر في عدد الإصابات بسبب سرعة انتشار المتحور أوميكرون الذي رصد لأول مرة بجنوب أفريقيا في نوفمبر الماضي. وعلى قرار الولايات المتحدة الأمريكية تشهد مناطق في أوروبا موجة عاتية من الإصابات بفيروس كورونا وسط انتشار المتحور أوميكرون. أعلنت الرئاسة الكازاخية أن الحكومة قدمت استقالتها للرئيس قاسم جومارات توكاييف، وجاء ذلك في محاولة لتهدئة غضب المتظاهرين الذين نزلوا إلى الشوارع للاحتجاج على ارتفاع الأسعار والأداء الحكومي. ونشرت رئاسة الجمهورية على موقعها الإلكتروني مرسوما رئاسيا جاء فيها أن رئيس الجمهورية قبل استقالة حكومة رئيس الوزراء عسكر مامين، وكلف علي خان إسماعيلوف نائب رئيس الوزراء بتصريف الأعمال ريثما تشكل حكومة جديدة. وأضاف المرسوم أن أعضاء الحكومة سيواصلون أداء واجباتهم الوظيفية لحين الموافقة على تشكيل الحكومة الجديدة، مضيفا أن المرسوم دخل حيز التنفيذ من تاريخ توقيع الرئيس توكاييف عليه. وأتت استقالة الحكومة قضاء إعلان الرئيس حالة الطوارئ في الماتي العاصمة الاقتصادية للبلاد، بعدما شهدت هذه المدينة الواقعة في جنوب شرق كازاخستان مساء الثلاثاء مظاهرة ضخمة استخدمت الشرطة لتفريقها القنابل الصوتية والغازات المسيلة للدموع. في نهاية النشرة لكم تذكير بأبرز ما جاء فيها من عناوين. إريتريا والصين تتفقان على تمتين الشراكة الاستراتيجية بينهما. إصابة 33 مواطنا بفيروس كورونا اليوم. تنظيم دورة تدريبية حول الإدارة المدرسية في صنعاء. كوريا الشمالية تطلق صاروخا باليستيا مفترضا باتجاه البحر. وبكين تعلن مواصلة تحديث ترسانتها النووية. إصابات قياسية في أمريكا وأوروبا بكورونا، ومنظمة الصحة العالمية تحذر. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.